نزوح ملايين الجزائريين نحو المغرب. إذا هذا عنوان لتقرير لوكالة الاستخبارات الأمريكية يحذر فيه المغرب من هذا الخبر. لماذا؟ لهذه الأسباب نعرفها في هذا الفيديو. تقرير خطير جدا لوكالة الاستخبارات الأمريكية. هذا التقرير خديت منه واحد العنوان: على المغرب أن يستعد لنزوح ملايين الجزائريين قريبا. أنا دائما كنت كنقول اودي راه الأزمة كاينة في الجزائر وجاية. الآن وكالة المخابرات الجزائرية الأمريكية كتقول بأن الجزائر غتعرف واحد الأزمة خطيرة قريبا. لهذا تقول هنا غادي يكون واحد النزوح ديال الجزائريين لأنه غيوقع قتال داخلي. كتقول وكالة الاستخبارات الأمريكية غيوقع نزوح وغيمشي في واحد المسار نحو المغرب ونحو الحدود الأخرى. لهذا أنا اختاريت واحد العنوان: على المغرب أن يستعد لنزوح ملايين الجزائريين. غنشوفوا هذه المسألة ما قالته وكالة الاستخبارات الأمريكية. هادو جوج ديال المواضيع. وعندنا رجع الحديث، انا عطيت الهضرة ديال ما قاله المورد. رجع الحديث، قال لك سيدي بانه حادث سير. كيفاش حادث سير؟ السؤال هذا. ملي كيكون رئيس دولة جاي، معنى هذا الطريق كتكون خاوية والطريق كتكون مؤمنة. مالها الطريق هذه حادث سير؟ شنو غادي فيها الكيران والطاكسيات وغادي فيها شنو؟ كيفاش؟ ما يمكنش. هنا كيقولوا حادث سير، حنا غادي دقه دقه. حادث سير شنو؟ حادث سير وربطوها بحاجة اخرى، معنى الطريق راه خاوية. الطريق بمعنى من المفترض انها خاوية. هنا ملي كيقولوا حادث سير. القضية الثانية قال لك السرعة. علاش السرعة؟ شنو كيفاش على السرعة؟ علاش هاد السرعة هذه؟ علاش شحال هاد المسافة اللي غيكون مشى فيها؟ شوفوا دابا المبررات الخاويه واللي خرجها البعض حتى هو هنايا. قال لك اسيدي بان السائق، سمعوا مزيان، هذه نقطة ديال الحجة. السائق جزائري ديال اللي سايق بالرئيس الموريتاني، واخا مزيان، السائق جزائري، واش ممكن امنيا غادي يكون السائق وهو جزائري غيركبه هو الرئيس؟ واش هذه كدار؟ واش فايت بانه لقيتو شي رئيس دولة مشى لشي بلاصة وركب بوحدو مع سائق من هذيك الدولة؟ ما يمكنش. معنى هذا ان الحارس الشخصي كان معاه، مع الرئيس. معنى هذا انه كان مع الرئيس والسائق جزائري. مزيان. وهنا ولو كانت حادثه سير ما تصابش هذه، ما تصابش الرئيس، حادث سير مشينا في ديك الفرضية، وما تصابش السائق الجزائري، جات في هذا، كانوا على الاقل يقول لك اودي راه اللي وقع وراه خرج من هذا سليم ورونا الصور. هنا اللي غنقول الرئيس الموريتاني كان مختطف طيلة هذيك الساعات اللي قضاها في تندوف ملي نزل من الطيارة. وشوفوا مزيان الملامح، شوفوا مزيان، شوفوا معنا واحد الصورة، رجعوا شوفوا الصور. واحد الصورة تبون حاط يدو على كتف الرئيس الموريتاني. واش هذه كدار في العلاقات ولا في البروتوكولات بين الرؤساء؟ او تحط على يدك شنو؟ انت راه كدير ازمة دبلوماسية. انت اش كيدير هذا؟ انت هذا رئيس هبيل حاط راسو، تبون هبيل حاط راسو على حاط يدو على الرئيس الموريتاني. هبيل، وهبيل بمعنى انك يمكن لك توقع منه اي حاجة. قائد الاركان شنقريحه هبيل وتبون هبيل، جوج حماق. كيفاش حاط يدو على الرئيس؟ معناها ديك كدير ازمة دبلوماسية. تهضر رئيس. اي قلتي اخوك الرئيس الموريتاني هذه كدار، ولكن تحط يدك، تحط يدو عليه على كتفو. ثم شوفوا معايا هنا بعض الصور باش نمشيو مزيان، هنا نشوفوا بعض الصور باش ما يقولش لك شي واحد كيفاش. شوفوا معنا الصورة الاولى، شوفوا معنا هاد الصورة غتشوفوا الملامح. دابا هنا مزيان، هنا الملامح والحركات في علم النفس. الناس ديال علم النفس يديروا معنا تحليل لهاد القضية. شوفوا الشنقريحه، الشوفه ديالو في الرئيس كي دايرة، شوفوا الشوفه ديالو كي دايرة، شوفوا مزيان. هنا اللي رجع لهاد الصورة يكبرها يشوف مزيان، شوف الشوفه ديالو مزيانه وكأن بيناتهم حساب. وشوفوا الرئيس الملامح ديالو كي دايرة، شوفوا الشوفه ديال عطاف، شوفوا الشوفه ديال عطاف كي دايرة مزيان. شوفوا هنا، شوف هنا، هذه ملامح. غيقول لك شي واحد لا كذا، الصورة معبرة. غيقول لي شي واحد، نقول لي اسمح لي، راه في التحقيق كيمكن تنطلق من صوره تقراها، من صوره كتبان لك شنو واقع هنا. شوفوا الملامح مزيان هنايا. نزيدوا شوفوا واحد الصورة اخرى ثانية هنا، هي هنا. شوفوا هنا، شوفوا السلام كي، شوفوا هنا اليدين ديال شنقريحه مع الرئيس. واش كاين شي قائد اركان مع رئيس دولة اجنبية كيهز يدو بهذيك الطريقة؟ شوفوا هنا شنو كيقول لي هنا، هذا جانب. ثم شوفوا هنا وزير، شوفوا عطاف وشوفوا وزير الداخلية. معنى كاين حدث ما، كاين حدث ما واقع. باش نكونوا واضحين هنايا، باش ما يبقاش شي واحد يزايد عندنا يقول لك لا لا وكيفاش قلتوا محاولة اغتيال. نزيدوا هذه جوج المسائل هنا، وراه كاين صور كثار، كاين صور كثار هنا كتبين هاد المسالة هذه. هذه هنا شوفوا اللغة ديال الجسد هنا والحركات اللي كاينه. خرجوا واحد المحللين جزائريين معارضين، حتى هما بغاو ينفيو هاد القضية اللي قلنا حنا ديال محاولة الاغتيال. محاولة الاغتيال. السؤال، شنو هي الحجج ديالكم؟ حنا قدمنا هاد الحجج، عطونا هاد الحجج ديالكم بلا ما نهضر على الاسماء اللي كيقولوها. ولاو احيانا هذونا كيتبعونا، حنا كنقولوا شي حاجة كيبغي هو بلا ما ينتبه. انا سؤال بدا بديت كنطرح، بديت كنشوف هاد القضية. حنا كنقولوا واحد الحاجة، هما كيقول لك لا، اعطيونا سيدي الحجج ديالكم، اعطيونا ما هي الحجج ديالكم بانه ما كايناش محاولة اغتيال. تقول لنا حصلنا على حجج من داخل الجيش. واش الجيش الجزائري اللي دار العملية ديال الاغتيال، اللي حاول محاولة ديال الاغتيال، اللي دار اللي قتل الحارس الشخصي ديال الرئيس ودار محاولة الاغتيال ديال الرئيس، غادي يعطي هذه المعلومات هذه. هذه الا كان هذه المجموعة هذه الا كانوا معارضين وعندهم معلومات اللي كياخذوها من تما. دابا عا كنجاوبوا هنايا، نقولوا هنايا كيفاش هذا الخطاب ولا كيجيني انا غامض الى حد ما ديال هاد المجموعة، غامض. انا كنتبعو ويجي الوقت انني نجبدو واحد بواحد، لان هنا بمعنى كتبني خطاب على داك الشيء اللي كان هي من حقك تخرج تقول لا. خرج سيدي قول بانه، خرجوا قولوا بانه اودي راه ما كايناش محاولة ديال الاغتيال، عطيونا الحجج ديالكم وحنا عطينا حجج ديالنا.